السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم معكم شهيوات الاميرات ماسة. غندوزو دابا للطريقة والمقادير. 500 غرام ديال الطحين، 170 غرام ديال الزبدة نوع جيد، و200 غرام سكر glacé، وشوية الملح تحسين الذوق. وغادي نعجنو بصباع يدينا لانه هذه عجين مرمله. وغنحتاجو جوج بيضات ونكهه البرتقال. هادو هما المكونات. غادي نعجنو غير بصباع يدينا حتى كتجمع لينا تولي لينا العجين مرمله. وكنجمعوها في بلاستيك غذائي. من بعد كنديروها ترتاح في الثلاجة. من بعد ما ارتاحت لينا العجينة غادي نسرحوها وغادي نثقبوها بال fourchette بحال الشكل اللي كنديرو في البيتزا. وغادي ناخذ les moules اللي عجبنا، les moules اللي عندكم في الدار، وغادي نثقبوه بال fourchette. غادي نديرو العجين على ال moule ونخلوه شوية غليظ ونثقبوه بال fourchette حتى نكملوا الكمية كاملة. والصورة واضحة. هنا كاينين les moules شوية كبار، كاينين les moules صغار، وكاين moule كبير اللي كنديرو فيه الكراطان. غنسرحوا العجين عليه وغنثقبوه بال fourchette. وغندوزو دابا لل ganache اللي غنحتاجو 400 غرام ديال الشكلاط نوع جيد، و440 غرام ديال الزبدة نوع جيد، و30 غرام ديال الكاكاو، و200 غرام ديال القشده الطريه، الكريمة ديال هولالا. غادي نديرو الكريمة حتى تسخن، وغنقطعوا الشكلاط. نقطعوا الشكلاط حتى اولدي راه ما خلانيش نمونطي. نقطعوا الشكلاط ونديروه حتى هوايا حتى تسخن الكريمة. غنديروا الشكلاط ونخلطو مزيان، نحيدوه من فوق البوطه، نديرو عليه الزبدة ومن بعد الكاكاو، وكنبقاو نطربوا بالطراب اليدوي حتى كيولي لينا بحال هذا الشكل ديال الكريمة. كنخرجوا ديك الصابلي او العجين المرمله، كنخرجوها وكنعمروا les moules بال ganache. وتزيين غادي نزينو بشكلاط ابيض وبدوك الورق الذهبي. غادي نديرو les moules الكبير غادي نديرو فيه الكناج، ومن بعد غادي نزوقو. سمحوا لي الازعاج ديال ولدي، ولكن رجا في الله ما عنديش كي ندير، عييت ما ندير الحلول ولكن لاصق فيا. كنديروا هاد الاشرطة اللي باين لكم في الصورة، ونفس داك نفس العملية غنديروها في دوك les moules صغار بحال شكل حلزون. وهذا هو الطبق النهائي. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم من الاعجاب ديالكم. مضات معايا ولدي. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. هذا هو الطبق النهائي. نتمنى ان شاء الله يعجبكم من الاعجاب ديالكم. ما عندي ما ندير، ولدي معايا داخل معايا في الفيديو. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد عن قريب. وكنتمنى ان شاء الله ما تبخلوش عليا ب like وباشتراك. بارطاجيو الفيديو للاصدقاء والاحباب. يلا مع السلامة.